الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال. ما شاء الله سبحان الله. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. ما شاء الله سبحان الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال. سبحان الله ما شاء الله. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. ما شاء الله سبحان الله. وبشر الصابرين. ما شاء الله. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة ما شاء الله. قالوا إنا ما شاء الله سبحان الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحان الله ما شاء الله ما
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ما شاء الله ما شاء الله سبحان وأولئك هم المهتدون سبحان الله ما شاء الله أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون ما شاء الله صدق الله العلي العظيم الله